السلام عليكم خاوتي، والله غير حرام، والله غير شوفوا عنب لاباس عليه يا سيدي، صدقوا لا ترمي هكا، صدقوا هذا خير، هذا ينتكل والله يا خوتي لا ينتكل. شوفوا في الزبل ها، والله غير ينتكل، ها هاي حبه صحيحه، شوفوا مرمي في الزبل. خوتي الله يهديكم، هذا عنب ينتكل او مرمي في الزبل في ال poubelle. شوف poubelle، شوف هذه راه ارماه وما صدقوش للناس. كاين ناس مازال ما ذاقتوش على جال اللي راه غالي، والله غير حرام. ومن بعد نقولوا حنا نقولوا الدولة ماشي مليحة علاه، هاي حنا اللي ماشي ملاح. هذه تفعلها نتايا، عنب يهدر ها حلو. شوف شوف العرجون صحيح، شوف هذا يترمى، هذا شوف في الزبل، هذا يترمى يا خوتي الله يهديكم والله. وبارطاجيوها خوتي، ماشي غير المكان هذا، راهم هذه وحده من اللي رانا نشوفوهم، بلايص واحد اخرين راهم يرموا اكثر. هذه اليوم العنب، وتروح تشوف les poubelles واحد اخرين تشوف واش راهم يرموا فيهم، العجب المعجب يا خويا. ما تبعت لك صدقها، صدقها ربي يفتح عليك من جهة واحدة اخرى، صدقها وما ترميهاش في الزبل. حرام ولا غير حرام، ولا غير حرام، تتحاسب يوم القيامة، تتحاسب يا انسان يلي راك تروح تصلي بالجمعة، تتحاسب يوم القيامة. والله غير حرام. هاو خير جديد يا خوتي، والله غير جديد. شوفوا اقسم بالله غير جديد، هاني قاعد حشاكم عند الزبل، ولا غير جديد. شوفوا هاو جديد جديد، يعني تعرفوا شنو جديد يا سيدي؟ روحوا عصروا، هاو جديد، شوف جديد ولا غير جديد خوتي. ها يابس، شوف هكا باش يطرطق، شوف جديد.